السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين ديالكم حنا معاك. اليوم غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي كنا خلينا اخر مره ديال لي فري دو كونستيتيسيون كونسيرنون لا كونتابيليتي دو سوسيتي. مي افون كيشرفنا اننا نشكرو لي زيتيديون ديال الماستر سي سي ا ديال اكادير اللي داروا معنا واحد لي فور اللي هو كبير، كيعطيونا دي دوني علاش غادي نخدمو كيديروا معنا لي كوريكسيون. دونك on passe l'exercice. Une société a été constituée avec un capital divisé en actions de 100 dirhams l'action. À des apports, c'est ainsi de suite. Sur X, j'ai la construction de 160 000 dirhams, ou j'ai le numéraire de 200 000 dirhams, ou j'ai la dette fournisseur de 160 000 dirhams. Monsieur Y, j'ai le terrain 140 000 dirhams, installation technique matériel outillage 120 000 dirhams, mobilier de bureau 80 000 dirhams, matière première 80 000 dirhams, numéraire ديال 50 000 dirhams, واحد l'emprunt ديال 70 000 dirhams. Travail à faire: calculer le montant du capital social et calculer le montant des droits d'enregistrement selon différentes hypothèses. L'hypothèse l'oula, les statuts imputent les dettes sur la construction. Ça veut dire quoi? C'est tout simplement إلا ما جبتيش لا كونستركسيون ما غاديش نقبلوا لك لا ديت ديالك. يعني بالنسبه لمسي اكس طونك جاب لينا لا كونستركسيون ديال 160 000 درهم غادي نقبلوا ليه لا ديت ديالو ديال 160 000 درهم. Ça veut dire quoi? Le capital, l'apport pur et simple ديال مسي اكس c'est le numéraire ديال 160 000 dirhams plus 200 000 dirhams moins 160 000 dirhams. اللي هي كا مسي اكس capital social, شوفوا بالنسبه لمسي اكس هو الاول سي 160 000 dirhams plus 200 000 dirhams moins 160 000 dirhams اللي هي لا ديت سي 200 000 dirhams. مسي ايغريك جاب لينا 140 000 dirhams ديال terrain، جاب لينا installation matériel outillage 120 000 dirhams، جاب لينا 40 000 dirhams ديال mobilier de bureau، جاب لينا matière première ديال 40 000 dirhams، جاب لينا numéraire ديال 50 000 dirhams. الا كتلاحظوا هنا ما حيدناش لومبران اللي كان جاب لينا. علاش؟ حيت ما جابش لينا لا كونستركسيون. بسيطه. دونك الكابيتال سوسيال هو لابور ديال مسي اكس اللي هو 200 000 درهم بلس 470 000 درهم ديال مسي ايغريك سي ايغال 660 000 درهم 70 000 درهم. بالنسبه لي droits d'enregistrement c'est simple, capital social fois 1% plus la dette اللي قبلنا هنا هي ديال مسيو X اللي هي 160 000 درهم fois 4% اللي هي كاينه في الباغيم اللي كي كونسيرن لي ديت فورنيسور. غادي ديجا ذكرناهم في الفيديو اللي قبل، غادي تشوفوا داك الباغيم. توتال ديال لي droits d'enregistrement c'est 13100 درهم. بالنسبة للhypothèse الثانية les statuts imputent les dettes sur le terrain. بالنسبة لمسي اكس غادي تلاحظوا واحد الحالة هنا. مسي اكس جاب لينا واحد لابور اون ناتور اللي هو لا كونستركسيون بالقيمة ديال 160 000 درهم، وجاب لينا النيميرير 200 000 درهم. و ميم سي ما جابش لينا التيران قبلنا ليه لا ديت ديالو اللي هي 160 000 درهم. لا لوا هنا باغ لا فورس لا لوا كيقول لك الا جاب الله داك لاكسيونير جاب غير واحد لابور اون ناتور كنقبلوا ليه لا ديت ديالو ميم سي لي ستاتيو ما كيقولوا لك بحال في هذه الحاله قالوا لك لي تيران ميم سي لي ستاتيو ما داكشي اللي كيقولوا لي ستاتيو ما جابوش. فهمتوا هذه القضيه؟ بالنسبه لمسي اكس جاب لينا 160 000 درهم كونستركسيون وجاب لينا نيميرير ديال 200 000 درهم، يعني جاب لينا واحد لابور اون ناتور. دونك باغ لا فورس ديال الوقت خصنا نقبلوا ليه لا ديت ديالو، يعني 160 000 درهم بلس 200 000 درهم موان 160 000 درهم. مسيو ايغريك جاب لينا تيران، هذا ما عندناش فيه مشكل، ديجا جاب لينا تيران دونك غنقبلوا ليه لا ديت ديالو اللي هي 70 000 درهم. دونك الكابيتال سوسيال ديالنا هو 200 000 درهم ديال مسيو اكس بلس 470 000 درهم ديال مسيو ايغريك. التوتال ديالهم هو 70
600 000 dirhams. Les droits d'enregistrement, c'est tout simplement 600 000 dirhams fois 1%, plus 160 000 dirhams fois 4%, plus 70 000 dirhams fois 5% qui concerne quoi? Les terrains. 5% هو الطو ديال les terrains. Il y a 15 900 dirhams. بالنسبة للhypothèse delta اللي هي les statuts imputent les dettes sur les stocks. اش قلنا بالنسبة لسي اكس جاب لينا واحد لابور اون ناتور. دونك par la force de la loi غادي نقبلو ليه لا ديت ديالو وغتولي 200 000 درهم الكابيتال اللي جاب لينا. بالنسبة لسي ايكغيك جاب لينا بزاف لي زابور. parmi هاد لي زابور جاب لينا الماتيير بروميير اللي هي ستوك. دونك غادي نقبلو ليه لا ديت ديالو ب 70 000 درهم وغيولي الكابيتال ديالنا هو 600 000 درهم. بالنسبة للدروا d'enregistrement غتولي 600 000 درهم fois 1% plus 160 000 درهم fois 4%. ولكن هاد 70 000 درهم ما غاديش نضربوها في 5%. علاش؟ غتضرب في 1.5%، يعني 1.5 1,5. علاش؟ حيت هاد لوطو هو لوطو كي كونسيرن لي ستوك في داك البراغيم ديال لي دروا دونجسترومون. دونك توتال ديال لي دروا دونجسترومون هو 13450 درهم. بالنسبه للhypothèse الرابعه لي ستاتut impute les dettes sur les biens le plus favorable fiscalement normalement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi le bien le plus favorable fiscalement? Donc بدانا غادي نقبلوا les dettes ولكن la dette غادي تضرب في لوطو اقل طو كاين. يعني parmi les biens اللي جاب لاكسيونير غادي نشوفوا لي بيان اللي عندنا في البريم اللي عنده الطو قل. يعني علاش لي بيان اللي غادي نخلصوا عليه الدروا دونجسترومون قلال. هنا بالنسبه لمسي اكس كما كتشوفوا جاب لينا غادي نقبلوا لهم لا ديت بجوج. غير هو بالنسبه لمسي اكس غادي نشوفوا البيان اللي عنده لوطو قل، وبالنسبه لمسي ايغري غنشوفوا البيان اللي عنده طو قليل. تو سامبلومون الكابيتال سوسيال ديالهم ما غاديش يتبدل، ولكن لي دروا دونجسترومون غادي يتبدلوا. بالنسبه لمسيو اكس عندنا لو بيان لو بلي فافورابل فيسكالمون. ديجا مسيو اكس هو عنده واحد البيان اون ناتور اللي هو الكونستركسيون. بالنسبه لمسيو ايغريك غادي نشوفوا البيان بلي فافورابل فيسكالمون. parmi les biens اللي جاب الماتيير بروميير موبيليز بيرو انستالاسيون ماتيريال اوتياج terrain l'installation matériel outillage موبيليز بيرو كاملين لوطو ديالهم كيدوز بين 5-4. يعني بالنسبه لو بيان لو بلي فافورابل بالنسبه لمسيو ايغريك هو المارشانديز اللي هي ديجا خدمنا هنا هي ستوك. المارشانديز اللي عندها لوطو قليل فيهم اللي هي 1.5. دونك لي دروا دونجسترومون غادي يتبدلوا من ليبوتيز 3 ليبوتيز 4. يعني droit d'enregistrement غيساوي 600 000 dirhams fois 1,1% plus 160 000 dirhams fois 4% اللي هي ديجا عندنا هنا طو ديال الكونستركسيون plus 70 000 dirhams fois 1,5. بالنسبة للhypothèse الخامسة les statuts imputent les dettes proportionnellement aux apports. هذه les dettes غادي يتقبلوا عند لي زاكسيونير بجوج، ولكن بروبورسيونيلمون كل ابور غادي نامبيتو عليه واحد البروبورسيون واحد النسبه من ديك لا ديت. كيفاش كتخدم هذه؟ كنديروا طابلو كنحطوا لي زابور ديال مسيو اكس كاملين ها هما 140 000 درهم انستالاسيون ماتيريال اوتياج 120 000 درهم matériel bureau mobilier bureau 80 000 dirhams matière première 80 000 dirhams numéraire 50 000 dirhams. Total ديالهم هو 470 000 dirhams 470 000 dirhams.
كنهزو 140 000 درهم كنقسموها على 460 000 درهم كنشوفوا البورسونتاج ديال كل واحد. هنا بالنسبه للتيران غادي امبيتيو 30%، بالنسبه للانستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج 25,5% اتسيتيرا. يعني كل واحد البورسونتاج ديالو بارابور لا ديت. لامبيتاسيون كيفاش كتخدم؟ كنهزو 30% كنضربوها في لا ديت. لا ديت بالنسبه لمسيو إيكغيك جاب لينا لا ديت اللي هي 70 000 درهم، يعني 70,000 درهم. 30% نضرب 70,000 درهم كنحطو هنا، 25.5% نضربها في 70,000 درهم كنحطو هنا، يعني التوتال ديال لي زامبيتاسيون خاص يعطيك 70,000 درهم. كنهزو البورسونتاج هاد البروبورسيون ديال كل ابور كنضربوها في الطو اللي عنده في الباغيم. الباغيم كيقول لي بالنسبه للتيران سي 5%، دونك 21,000 درهم فوا 5% كنحطو شحال غادي نخلصو عليها في لي droits d'enregistrement. 1,5% concerne installation technique matériel outillage، غنضربوها في 17,850 كتعطينا 267,75 درهم اتسيتيرا. كنجمعو التوتال. بالنسبه للنيميرير راه droit d'enregistrement هو 0. هنا كنجمعو التوتال ديال لي droits d'enregistrement كنحطوهم بالنسبه لمسيو إيكغيك. بالنسبه لمسيو إكس قلنا جاب لينا كونستركسيون، جاب لينا النيميرير هو التوتال ديالهم هو 360,000 درهم. كنهزو 160,000 درهم كنقسموها على 360,000 درهم كتعطينا 44%. كنضربوها في 160,000 درهم اللي كان جاب لينا ديال الديت فورنيسور كتعطينا 70,400. هاد 70,400 هي البروبورسيون ديال لا ديت بارابور لي كونستركسيون. لا ديت اللي جاب لينا مسيو إكس بارابور لي كونستركسيون. كنشوفو الباغيم ديال الكونستركسيون اللي هو 4%، كنضربوها في 70,400 كنشوفو الدغوا دونجسترومون ديالنا شحال غادي نخلصو. بالنسبه للنيميرير ديجا عارفين بلي 0%، دونك ما غتعطينا والو. دونك هنا droit d'enregistrement pour هاد ليبوتيز 5 غادي يساوي لينا هاد droit هو 1674,5 plus 2,816 plus 600,000 fois 1%. اللي هي هنا droit d'enregistrement هو كابيتال فوا 1% بليس لو droit d'enregistrement اللي كنا حسبناه هنا بالنسبه لمسيو إيكغيك بليس لو droit d'enregistrement اللي حسبناه مسيو إكس، وهو توتال لي droit d'enregistrement 6,490 درهم 75. هادشي اللي خاص يخلص غتخلص لا سوسيتي نورمال. هنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى انه تكونوا استفدتوا معنا ووصلنا لكم معلومه وشرحنا لكم لي droits d'enregistrement. نتلاقاو في فيديوهات اخرين ان شاء الله من القدام. حنا ديما معكم. شكرا.